اليوم راح أتكلم عن فوائد النعناع الصحية والتي تم إثباتها علميا. يستخدم النعناع في العديد من الأمراض والمشاكل الصحية، ويحتوي على كميات كبيرة من العناصر الغذائية. أولا، يخفف تهيج المعدة وعلاج الغثيان، ويخفف من عسر الهضم، وملين للأمعاء وطارد للريح. ثانيا، يخفف السعال ويقلل من أمراض الجهاز التنفسي والقصبة الهوائية، ويزيل البلغم من الحلق والصدر، ومضادا للجراثيم المؤدية لرائحة الفم الكريهة. ثالثا، يفيد في تهدئة الأعصاب والتخلص من التوتر، ويساعد على الاسترخاء. رابعا، مسكن للصداع والشقيقة، ويفتح انسداد الجيوب الأنفية. خامسا، يخفف من حدة المغص الناتج من القولون العصبي. سادسا، يخفف من تقلصات التوتر الشهرية. سابعا، يحسن وظائف المخ ويزيد القدرة على التركيز، ويسكن ألم الأسنان. والحذر من الإكثار من مشروب النعناع لفترات طويلة قد يؤدي إلى الإسهال ويؤثر على الحوامل، وقد يتفاعل مع بعض الأدوية.